حتى ينادي مناد من السماء يسمع أهل كل لغة بلغتهم يعم أهل الأرض جميعا. لما تأتي على هذه الشروط ستجدها متوفرة في القنوات الفضائية. نداء سماوي يسمع أهل كل لغة بلغتهم يعم أهل الأرض جميعا. كان يشبك القنوات الفضائية. القنوات الفضائية من أين تصدر؟ من الأقمار الصناعية، صح ولا لا؟ وهي موجودة في السماء. طيب الأمر الثاني، بكم لغة موجودة؟ كل لغات العالم موجودة هي فقط في اليمن ولا في كل أقطار العالم؟ في كل أقطار العالم. إذن لها الثلاث الشروط منطبقة عليها. يعني كأن الآثار تشير إلى أن المهدي عليه السلام سيخرج في زمن الحضارة الحديثة. المهدي عليه السلام سيخرج في زمن الحضارة الحديثة. فالحاصل بالأمر على أنه هذه الثلاث الشروط كلها موجودة قلنا في القنوات الفضائية. كأنه يشير لنا يعني في الأثر يقول لك ستستمر فتنة الشام حتى تسمع في القنوات الفضائية على أن نشرة الأخبار تعلن أن المهدي يبايع بين الركن والمقام. في ذاك الوقت تهدأ فتنة الشام. ليش تهدأ؟ لأن أصلا أهل الأرض كلهم يأتون يجتمعون عليه. يأتي الناس مدينة في فوضى. قال يا جابر وأن يكون خلاف في كل أرض. خلاف في كل أرض. اليمن يسلمون، الشام تسلم، مصر تسلم، العراق تسلم. فعندها تهدأ الفتن التي عندهم. يا جابر وأن يكون خلاف في كل أرض. في كل أرض، بل حتى تبلغ أرض الحرمين. سنأتي عليها. فالحاصل بالأمر على أنه يشير كأن المهدي عليه السلام في هذه الحضارة الحديثة. وهذا حقيقة رد على بعض علماؤنا ومشايخنا الذين لم يتفقهوا فقه كامل في هذا الباب، يعني ضعيفين من ناحية التعامل مع أحاديث الفتن. في إهمال، إما إهمال متعمد أو مسيس، أو أنه يعني الغفلة والخوف من هذا الباب. وإلا فالصحيح فيها على أن هذا الباب له فقه. إذا أتينا في الأحاديث سنجد أن المهدي عليه السلام بعض الأحاديث الأخرى تشير إليه أنه يخرج ما بين مكة والمدينة، يذهب إلى مكة والمدينة ذهابا وإيابا 3 مرات، وإذا حسبناها ذهاب وإياب لوحدها 6 مرات في أقل من شهر. حتى يقول الإمام البرزنجي يقول وهذا يدل على أن المهدي من أصحاب الخطوة تطوى له الأرض. بالطبع البرزنجي في زمنه قبل الحضارة هذه الحديثة، لكن لو هذا الحضارة الحديثة أمر عادي جدا أنه يذهب ويأتي. الأمر الثاني أيضا في الملحمة العظمى، الرسول صلى الله عليه وسلم يتكلم عن الملحمة فيقوم إليه عمران بن الحصين فيقول يا رسول الله من إمام الناس يوم ذاك؟ من هو الخليفة على المسلمين؟ قال مهدي رجل صالح من أمتي. طيب ماذا يقول الرسول في الملحمة العظمى؟ يقول وإن السفود في ذلك الزمان ليخترق الرجل العظيم. وإن السفود في ذلك الزمان ليخترق الرجل العظيم. قال السفود هو شوك صغير أو هو حديثة صغيرة مدببة، يعني الرصاصة والشظية. يقول ولا يضر الرجل يوم ذاك أن يكون معه الصنصامة الذي يجدع الأنف، أن يكون معه القناة أينما وضعه أبانه. يقول في ذلك الزمن أنت لا تحتاج إلى سيف حاد، أنت تحتاج إلى قصبة مفرغة أينما توجهها تصيب بها. واضحة. يقول وإن الطير لا يقذف عليكم وعليهم. فما هو هذا الطير اللي يقذف علينا وعليهم؟ طيران. يقول وإن الطير لا يرشقكم من أجنحته بنيزك من نار. النيزك قطعة الحديد التي تكون فوق رأس الحربة، الحديدة التي تكون فوق رأس الحربة ومدببة وتكون ملتهبة نار تنطلق من جناح الطائر. وإن الطير لا يرشقكم من أجنحته بنيزك من نار. تمام. يقول فتمطر عليكم السماء نارا من كبريت ونارا من زفت ونارا من نفط. قال فيقعون في مهيل من الأرض بعد صواعق ورواجف تصم الآذان. فيقعون في مهيل يعني الأرض تتحول إلى أرض رمادية، إلى رماد الأرض تتحول. فيقعون في مهيل من الأرض بعد صواعق ورواجف تصم الآذان. فما هي هذه إذا كانت سيوف ورماح وخيول؟ مش معقولة يأتينا أصوات بهذا الشكل تصم آذاننا. الأرض ترتعد تهتز، والصوت كمثل صوت الرعد يضرب، يعني إشارة إلى الطائرات والهواء.
طيب، وكذلك الآثار في هذا الباب كثيرة، إلا أن قلنا الإهمال الفقهي في هذا الباب فقه التحولات ضعف جانبه عند العلماء، ولا موجودة في كتب الفتن وكتب السنن. طيب،